السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ديالنا نادية grossiste. عندي لكم واحد الخبر صار، هذا الخبر هذا كيهم اباء والامهات اللي كيتواصلوا معنا. عندي لكم واحد الطلب، هو انك انت الا عندك خوك عنده وليدات، عندك جارك عنده وليدات، عندك صاحبك عنده وليدات، ما تبخلش علينا في ال partage، لان ضروري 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 تبارطاجي معاه، حيت مهم هذا la vidéo للاباء والامهات اللي عندهم وليدات كيقراو. الجديد ديالنا هو اننا نادية grossiste كانوا دائما كيتواصلوا معنا بزاف ديال الاباء باش نبيعوا ليهم الادوات المدرسية في الدخول المدرسي بالتقسيط، ولكن للاسف ما كانش عندنا هاد le service. هاد العام نحاولوا اننا ما نضيعوش هاد الفرصه. ناديه grossiste ان شاء الله باذن الله دايرة هاد le service ديال الدخول المدرسي بالتقسيط مع الاباء والامهات. تيكفي انكم ترسلوا لنا الورقة ديال الوليدات ديالكم عبر الرقم الوحيد ديالنا والرسمي. انا كنأكد على الرقم ديالنا الوحيد والرسمي، هو 06 21 25 87 80. كتصيفطوا لينا الورقة ديال الوليدات ديالكم، تكون مصوره بطريقة اللي هي واضحة ومزيانه، وان شاء الله باذن الله الفريق العمل ديالنا هيحاول يتواصل معكم، غادي يحاول يشرح لكم الطريقة كيفاش كنخدموا، هيوريكم التصاور ديال الادوات اللي غادي تعزلوا منهم، وهيشرح لكم كيفاش تخدموا معنا في القناة ديالنا ديال الواتساب. ضروري خاصكم انكم تدخلوا معنا في القناة ديال الواتساب ديالنا، غادي يكونوا بحال دورات خفيفة باش نشرح لكم كيفاش انكم تخدموا معنا في هذه القناه. يعني ضروري تسجل الرقم ديالنا بناديه grossiste اللي هو 06 21 25 87 80، وانتظروا الجديد ديالنا، كاين ما يتشاف ان شاء الله باذن الله. نساتيسفيو les besoins ديالكم من A jusqu'à Z. ملي تنقول A jusqu'à Z كنعني الشكاره ان شاء الله باذن الله، والمقررات ديالكم اللي هما ديال les écoles privées بالخصوص، اللي تيلقاو معاناة مع الوليدات ديالهم باش يجمعوا لهم المقررات ديالهم، الدفاتر، la trousse، les fournitures scolaires، يعني المقلمه بجميع les accessoires ديالها، وعلاش لا حتى les sacs goûter و les accessoires الاخرين اللي هما خارجين على الادوات المدرسية ولكن كنحتاجوهم في الوقيته ديال الدخول المدرسي والاباء والامهات كيقلبوا عليهم. مرحبا بكم ان شاء الله باذن الله، في فريق العمل ديالنا هيدير المجهود ديالو باش يساتيسفي les besoins ديالكم. تواصلوا معنا في الرقم الواحد ديالنا 06 21 25 87 80. الرقم الوحيد والرسمي ديال نادية grossiste هو 06 21 25 87 80، وضروري ما هيتواصل معكم واحد من الفريق ديال العمل ديالنا وهيشرح لكم الطريقة كيفاش نخدموا بها، وان شاء الله غتكون راضيين على الخدمة ديالنا. مرحبا بكم، الف مرحبا. ارتاح مع راسك، عطينا ورقة ديال الوليد ديالك، وان شاء الله باذن الله في اقرب وقت واحسن service هتلقاه عند ناديه grossiste.